واحة السلام في الإسلام، سلسلة حلقات يقدمها لكم الدكتور محمد عبد الوهاب الراسخ، الأستاذ بالجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد وجامعة الأزهر بالقاهرة. بدايتنا اليوم ستكون مع السلام النفسي الذي يبحث عنه القاصي والداني. إن من أهم الوسائل التي تحدث للإنسان راحة وسلاما داخليا فريضة الصلاة. إذا كنت تريد أن تحيا في سلام أسري، أحسن اختيار شريك حياتك. هذا المبدأ هو مبدأ التكامل، ومعناه أن كل طرف في الحياة الزوجية يعطي الطرف الآخر ما يحتاجه ويكمل ما ينقصه. تحدثنا عن الركن الثاني لتحقيق الحياة الأسرية الهادئة والمستقرة، وهو مبدأ التكامل. أن جو البيوت اليوم فيه الكثير من الاضطرابات نتيجة الانفلات الأخلاقي الحاصل من جهة الأولاد. إن أمتنا اليوم في حاجة ماسة إلى هذا الخلق العظيم، لا سيما ونحن نشاهد في هذه الأيام ظواهر مؤسفة من التقاتل والتخاصم والمشاحنات بين المسلمين. لأجل ذلك كان لابد أن نذكر أنفسنا بهذا الخلق العظيم، خلق التسامح والعفو. أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من الفرائض الأساسية في الإسلام، وهي أحد العنصرين الرئيسين في خيرية هذه الأمة. فالله عز وجل يقول: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أن الإسلام حث على ضرورة التثبت من الأخبار قبل ترويجها. من أهم الأمور التي أوصى بها شرعنا الشريف عند انتشار الشائعة أن يحسن المسلم الظن بأخيه المسلم. إن الله عز وجل بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بالحنيفية السمحة وبمكارم الأخلاق وإحسان الظن بالناس، ولم يبعثه بالعنف. إن الاختلاف سنة الله عز وجل في خلقه، فالله عز وجل يقول: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم.